السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مبروكه. شكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم، شكرا على المشاهدة، شكرا على les likes ديالكم الزوينة المشاركة ديالكم في قناتي، قناة ام بسمه وصهيب. شكرا على الدعم ديالكم بزاف الغزالات، الله ينوركم كاملين. عواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم وعلينا رمضان بالصحة والرزق والتيسير ان شاء الله باذن الله، والمزيد المزيد من المغفرة من عند الله سبحانه وتعالى. المهم الغزالات، كيف ما شفتوا في العنوان، يعني اليوم عاوتاني واحد الفيديو مختلف كليا، فيديو بعنوان يعني شي حوايج ضيعت فيهم فلوسي كيف ما كيقولوا، يعني شي حوايج شريتهم بدون فائدة، بحال هذه مثلا ما عندها حتى شي فائدة البنات، وشريتها فاش يلاه كانوا يعني يلاه بانوا هذيك الساعة، وكانوا بثمن شوية يعني شوية غالي، ماشي بحال دابا، وراه فيها غير الديكور. والله يا الفتيات الا فيها غير الديكور، ما فيها حتى شي منفعه، كثرت البروتوكولات الخاويه. هذه زعما راه باش تطوري كديري فيها الحاجة وتدوري زعما باش تطحن، ولكن ما كطحن ما حتى حاجة. كثرت الماس الماضيين وبدون فائدة. انا بعدا ما عجبتنيش الاستعمال ديالها، يعني zéro، كتعطيك حتى شي استعمال. فاللي كانت مازال يعني اللي ناوية تشريها بلا ما تشريها، كملي على فلوسها وشري لها hachoir احسن من هاد التخربيق ديال والو البنات. ها والله الا شريتها شحال هادي ما كنستعملهاش كاع، وفعلا راه ما عندها حتى شي منفعه، لا شيء من غير الديكور وكثرة البروتوكول الخاوي. ها اما ديري هكا وتدوري، وعندها واحد جوج لعيبات هنايا زعما كتنقصي السرعة وكتزيري، لا شيء والو، حتى شي حاجة حتى شي فائدة، ما كطحن ما حتى والو. والله العظيم يا البنات اللي مازال ناوية تشريها سيري كملي على فلوسها وشريها hachoir، داك ال hachoir ديال الضو راه احسن من هادشي. ايوا المهم البنات، عندكم هادي، عندكم واحد confiture ديال الليمون كنت خديتو من كارفور، خديت القرعة الكبيرة. ايوا ما نعاودش لكم على المذاق ديالو البنات، حتى هو اللي ناوية تشري داك ال confiture فبلا ما تشريه، غير ضيعت فيه فلوسي ورميتو، ما بغيتو لا انا لا ولادي، حتى ولادي ما عجبهمش المذاق ديال داك ال confiture، ال confiture ديال الليمون، مربى الليمون للبنات راه ما فيه ما يتكال، راه مذاقو خايب. اللي بغات تشري راه بلا ما تشريه، راه فيه غير ضياع ديال الفلوس، وشوية راه زايد على الثمن ديال ال confiture ديال المشماش وديال ال fraise، داك ديال الليمون راه زايد عليهم. هو المهم البنات، انا قلت لكم قال لك اهدر من اندر. ايوا يا البنات نرجع لكم عاوتاني لهاد الشمته هادي، حتى هي هادو راه مخيدات ما شاء الله هادو راه مخيدات، درت فيهم جوج مخيدات البنات، ودرت فيهم واحد المزود مخده طويلة، ودرت فيها واحد جوج لعيبات زعما نحطهم فوق الكوافوزات. ها واش غنقول لكم البنات، ما هو الا شمته. ها انتم ها شتي ها مخاد هادو زعما ها. ايوا المهم اش غنقول لكم الفتيات، هادشي راه تقام عليا غالي، تقام عليا غالي، حيت كان الخيط يعني ديك الوقت كان غالي، وحتى دابا نيت الخيط راه غالي، وعاد شحال شد ليا ديال الوقت. درت فيهم هادو، درتهم مخيدات، درت واحد جوج لعيبات اخرين زعما نحطهم فوق الكوافوزات الصغار، وكيف ما قلت لكم عاد درت واحد المزود كبير. ها نتوما البنات هادشي راه كيبغي الخدمة، دا ليا شحال ديال الوقت، دا ليا شحال ديال الفلوس، ودرت فيه مازال زعما واحد ليزار نبقى نفرشو فوق الناموسيه. انا نصورو لكم البنات، بنتي ما خلات ما دارت لداك ليزار، دارتو خاميه للشرجم، دارتو خاميه للباب، والو فين ما دارتو ما صدقش ليها. المهم في الاخر شنو درت ليه، انا نصور لكم البنات شنو درت ليه. حدا ناموسيتها، هانتوما هي ناموسيتها فين كتنعس، علقاتو علقاتو البنات باش ما يضيعش. هانتوما ها شوفوا شحال ديال الوقت دا ليا هذا. كتخدمي كل طرف بوحدو، خدمت هذا الطرف بوحدو وهذا الطرف بوحدو وهذا بوحدو وعاد هذا حتى هو بوحدو، وعاد كنلاقيهم، وعاد خيطتهم لاقيتهم باش يعطينا زعما ليزار يبقى يتفرج فوق الناموسيه. والديكور ديالو لا باس به. المهم في هذاك الوقت كنعاود لكم على 2012، صايبته في 2012. انا نبعد باش نصور لكم كامل البنات. هانت راه كبير، ها هذا البنات راه دا ليا بزاف ديال الوقت ودا ليا بزاف ديال الفلوس، يعني القضية كانت مكحطه هذيك الساعة. واش غنقول لكم الفتيات، شحال ديال الخيط. وعاد قلت لكم ملي ساليتو عاد بقيت كنزوق فيه، يعني هاد الديكور هذا فيه الموزون وفيه داك العقيق صغيور. شوفوا يا البنات غير باش ديكوريه، يعني حبه بحبه، وحده وحده تخيطي، كل وحده خصك تخيطي. هانت والله يا البنات تنبعد لكم الكاميرا باش تشوفوا هذا الشيء هذا. ها انتم شوف قداش وريضه بوريضه وبنادم يخيط ويحط. ها انتم ها عرفتي البنات شحال دا ليا ديال الوقت. عرفتي دابا المشكل ديال هذا الشيء، راه الديكور ديالو لا باس به. انا نقرب لكم باش تشوفوه، الديكور ديالو راه لا باس به، راه زوين، ولكن اش غنقول لكم البنات، نتوما راه بدا كيتقطع. راه قلت لكم من 2012. دابا المشكل ديالو هاد الموزون وهاد العقيق داير بحال الشوك، وما تقديش تقيسيه. والله البنات ما تقدوش تقيسوه، هادشي داير بحال الشوك، تقدي تنعسيه عليه ولا تجلسي عليه ولا حتى حاجة. ديكور زوين البنات، ديكور زوين، ولكن اش غنقول لكم، هادشي راه غير ضيعت فيه فلوسي كيف ما كيقولوا. واخا قلت لك راه صراحة راه من 2012 صيفطو في 2012. شحال ديال الخيط وشحال ديال تماره وشحال ديال خيط يا ما تخيط، وفي الاخر هادشي طلع ما ضيع عليه الوقت. كان عليا ما نديرش ليه هاد العقيق، يعني اللي بغى يعني يبقى يفرش فوق الناموسيه وهذا ما يديرش ليه هاد العقيقة البنات، تفاداو هاد العقيق هذا. ايوا المهم كيف ما قلت لكم بنتي ما خلات ما دارت ليه، وفي الاخر علقته في الحيط. ها دارت حدا ناموسيتها البلاصة اللي كتنعس، قالت لك يبقى يدير ليها غير داك الضو داك ال brillant، قلت لك بارك المهم ما يضيعش. ايوا هادشي اللي كاين البنات. وها المخدات، شكون يقدي ينعس على هادشي داير بحال الشوك، بحال المسامر، ماشي حتى الشوك، بحال دكيتي فيه المسامر البنات والله العظيم. هو الديكور لا باس به، ولكن للاسف يعني بحال يعني غير ضيعنا فيه فلوسنا وصافي، هادشي اللي كاين. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. ها واحد الديكور دايرة بنتي هنايا. خفيفة صغيرة دايرة فيه ما نعرف شنو دايرة فيه ومعلقاها، انتي عزيز عليها هاد التخربيق. يلا البنات تبارك الله عليكم، وما تنساوناش عاوتاني ب كومونتيرات ديالكم، les likes. اللي باقي ما اشتركتش في قناة ام بسمه وصهيب تشترك فضلا وليس امرا. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله باذن الله، وشكرا لكم بزاف والى اللقاء.